قال يا شدير أتزور الحسين في كل يوم؟ قال لا والله سيدي مو كل يوم. قال له في كل أسبوع؟ قال لا. قال له في كل شهر؟ قال لا. قال له في كل سنة؟ قال نعم في كل سنة. قال ما أجفاكم بالحسين وإعجابي أنت بالحسين. هذا ينبغي أن تزوره صباح مساء، يعني هالنبع ينبغي أن توقف عليه وترتوي من عطائه. هذا مو مال سنة خلي سنة، هذا جفاء. تشوف التأكيد اللي ورد بزيارة الحسين على لسان الأئمة، تأكيد يعني غاية بالشدة، يأكدون على ضرورة زيارة الحسين. أرجوك شنو يعني الهدف من هذا؟ زيارته كما يعبرون عنها رضا لله عز وجل ورضا لرسوله، وحتى وصل الأمر إلى درجة نعم ترد بعض الروايات يعني تلفت نظرك لأهميته.